سلامات ቤተሰብ ከመይ ኢኹም ደህና ዲኹም ፀጋ ጠናኹም ኣብ ውሽጢ ዓድን ኣብ ደገን ዘለኹም ቤተሰበይ ከመይ ኢኹም ለይ ናይ ሄመንቲ ፋሚሊ ናተይ ፋሚሊ ከመይ ኢኹም ለይ ደህና ዲኹም ናልኩ ኣለኹልኩም ደህና እየ ኣነ ትሪእን ለኹም ቁምጣ ገይረ ሸበጥ ገይረ ኣይመን ናብ ዝኾነ ቦታ ክንከድስ ጨጉሪ ከስተኻኽል ምናምን ንብላትኒ ውሽጢ ኣትያናና ኣነ ካሜራ ሓቢኢሎም ማዓንቲ ከፅልላ ቤተሰብ ትሪኡ ነርኩም ኢኹም ትማልታይ ከም ትገብረ ነበረት ትማሊ ብጣዕሚ ይገሪምኒ ባይዞይ ናይ ሄመን ነገር ብጣዕሚ ይገሪምኒ ትማሊ ፋሚሊ ትሪእዋ ነርኩም ኢኹም በቃ ኣበላልዓ ኣቃ ዘይሳእያ መሲላ ብደንቢ ኣኽኢላ ኣፀሊላትኒ ሎማዓንቲ ግን ሕናይ ክፈድን እየኒ ፋሚሊ ሎማዓንቲ ብስርጉድ ክገብራኒ ግዴታ እዩ ግዴታ እዩ ፋሚሊ እናሕዚ ያው ታይ ከምዝላ መፅያ ባዕላ መንጋር ይሕሸኩም ሰብ ባዕላ መፅያስ ምርኣይ ይሕሸኩም ቤተሰብ ያው ሎማዓንቲ ግን ደስ ዝብል ውዕሎ ከም ዘለዎና ይጠራጠርን ያው ብዝሓለፈ ሪኢኹም ኢኹም ኣመን ከምቲ ኣይኖመይ ናሄመን ኣይኖመይ ፀሊላታ ነይራ ናሄመና ብኦ መልኪት እያ ኣነ እውን ሎማዓንቲ ጉድ ክገብራ ማለት እዩ ፋሚሊ ያው እስክፍታሕ ከም ዘሎ ይጠራጠርን ሄመን ክትመፅያ ማለት እዩ ምሳና ፅንሑ እሺ ፋሚሊ መፅና أوزنياكو أنا بزخنا خفلي شيء تحطي كودي أين خدم دينا ده هاي كم بس هذا لا يكون ترى وزقا نقول أكيد في عند السواي يريك كويلي نعم بس بزخنا خفلي شيء ترى هم كذا وريح منا هم كذا بقى شيء الرئيسي كارينا ما كل دايما ما يتجوزني واي ما تجوزني هم كذا رايح من أنا كم كذا بقى خلنا نتصيد لهم بينها غيري وا تايزي خلنا نقطع الزراعة ها تايزي نقطع كتزرعين كمني سلك كده في تقول واحد أنا أخص يصحف كأني رميت يسرح أنا اسمه صحفت طفيني سلك يكون يوزي شين كمين مهنيخة أخي أسرح أخي ده بحاجة بانخ كده كهدانك مغيري جبرها ساخيل كنا تيبي إبيني زخدا كلانك غيره ما خيدي غيره كوكا خمسة كده تغري هو سراي تراي عرفت عمي صغير كنا كده خون كانوا معتي بني ستخندرة تزمس بنا تيزجاني كده خسترت بيبي ما ظهر عمو كده أنا سيا كدن أوكي إذا كله كسر سمكي سمعنا تايدي ما تسمع اسمع تسمع تايد تجمعنا نوع عندنا لنا اسمنت إيش كلها أنت بس إيمن ماشي كان كرانون هذا صوري كراني لنا حتصل لي تخويني تزولي غلان السيطرين ما عندي تحطي تقولني خلاص تاني وغيري أنت معلتني رياح خلي تحزي تفطرني حط زي دلي خان نقرب ما أي كده أين متزن ولا من كم سيت عمون هي متزن ولا كلهم ينتي أم كتاخدها انتي أم سشي انتي أم كت ثم أي تقول في السؤال أنا بايزوي بطعمي خارجني تغير خان بطعمي أنا ليكني بطعمي ما تغير تسمعني أنا سي من كنيا كجربانجي كجرمانة يمتأم بحال جرمن نم كنيا حاوي تغني كم بحال الله لو ما أمين له أنس بقى حلفس مس عينه ما يبدي الصراحة الله لينو ما أنتي فرانك زجرتكم شنيرو لينو ما أنتي كويمو ما أفتح فيديو رأيك كسي كم يدي كنا ديدا تايتنا ديكي اوي أنا حق مسيرني رقب بخاف مزيني أنا بسربا مزينة كبانا عايزك حسد نعكم تحسد الناس رأيك باك تاي أنا تاي خمسة حسدك تاي ركانة ها تاي ركانة جير كاريو جيت بحر الدخس أي خدن مسايا هو كنترني هو مساك تخون ما يده تخون تاي تسقم له تخلكو هذا سي نقرك له خندا تخيل تاي تسقم له أنا خ سخي أنا خدا خفتلي هيوتنا نغير لي غد نيرا سوس قلي ده حنشجر يقول نحق جديد مثلا تاي برانكو كأجرهن عينه مي هو برانكي جنسي بسرب باسي سخس وايد تبغى هذا خاخوينك بتعمي كم معز أشياء كسود مساحة كستسيلك بتعمي دسيل نوا من كم يقدر فند زغال جزي نخلي يشود جزي
تاين خالي شو لا نسرق شيء زواج كلهم ما أنا نفلت عندي صايكة قال مهني هذا خات مبر تاي مو مهني تاخذ لأنه كوزله كله هزوم كوي كدن أي كدن كور جنسي تاي مالتي با ناتي دستاسي أقوم تماسك إذا ده تزاركست نفت تري لك أنا سرح نيرني أو سرح نيني أنا الصراحة نمت هنا ده قبلنا يمتينا تاي بزحنا كرفة هذا سي هاي دي زغلة كده ليه همن من كاميرا سيح من لما حزك تاي ديو أنا بتعمل زي شغلني أنا راهوس ني حاجة قديم شو عند الزريا من ثمن كاتني لك أنا خيلس ناتي نات كني هو تكون عندي غير تاي تخون لخا أنا خيل بناتي نات كني هو تكون عندي غير أنا صار أوصل نسرح نكون كم عادي خوجت لك كاولومي تايدي هزون كويلة كوزن أنا قريب لين جنسي لمن تأخهم من إلكي كم بروسس تستلمي كاسي قدم يفلتي كم خبرني في هذي كودا هذي العذرانات كي تاي كميت لها تاي كم عادي زغا لازم نسمع خاجرس تبل لها ها إذا أنا عدل تزقت منس تاي ما هالسكة تعبين إني كمان أدي هاي أنا لا أحد كان نختار وايد حسن لها تعيد من كأني نتيجة هو أنت تتخدك ها أنت تتخدك وتصبح هيوتنا ندي غير ها بلس سخاء أنا وزع عديت أنا لا تقلت أنا ولا سخيك سريع أخي نعي ويتوزني وينعي ولونجي كادي خدك كاديو سخبت كتل أنا وزي سريع يمت ها كادي خا هاي كاريها لك أزي أياني را هس كفلي كبر ناري ذاهيل كي من كم كيديس عرض هاي الكس كيد ما أنا كيد أي كده كنت بسوق بانم تاخدنكم إلكي كوي أنا كو أنا تكني بهرت أي كو تعميز قد من لك هاي بقى حمامي أنا أقول رأسي حمام يا عيلة بنات كزرع ولا هو كيد ما أونيك تايز بعد صبوا من قد يقولك هزونه يترداخن مسلك اسخا بازير كودي تايدي ترد اسكرد تخوينا عاوز نمتايكم اسكك أزي أقل سكر نمتايس كمية ولا مسايو تايدا قال زي كم يجرنا أنا دسيلن خاوي كتفل ما كم يجر دسيلن خاوي كتفل كاخ فلك دسيلك ويش أنا خروج دسيلك حلف لي تحالي في الكاكوس أنا وني حلف لي تتردي كم عليك متنامل أسوكي زلوا أنا أما تخوينا أنا دسيلن نوزي بد إلى خفيلة صراحة ولا قالي ولا هاي مؤنو عليك وإمتى صراحة زي ولكي دسيلكي سولك لات ماني دسيلكي نعيس دسيلن جن كم يكتفلس أيدن أنا بربرة على ريفنا زمت أنا يجنزوي دسهاد فورزلوا أورا هو بربك لات تلقن دسيلكي ما لتكويك من كم يلوم أنت قال لهم كذا أنا من ما يكون كل وين لما أما يكون كذا كل لخا أيتنادني تايتا أخذت لها ما رأي من رأسي حمل له من كم يغدن أيدلن أنا سوتش أيدلن ها تخيل أي زي دلن تخدنا راح أزور تايمو أي تخد خريري لك تايمو خرير كوي ولكم تايدا بسربة تتخدون سيتخد تخوينا هاز تحتنزي يتخد هذا أنت غناي أول ناي تملس اللي لها أول من تسلكم هي من عيتنا الدنيا تايمو تعلن عادي سكين أي كنا اللي كده بسرعة سي تزرع خني عن توكو أكون موقعتي يرقص ينيرو كالي نجار ينيرو كالي تعلن دي هاي مو هاي دم تلخ تاي سكين سكين هذا جملة يعني بلاش شنو أي أنا حنا جامد كم زاد كم تدري هاي دملت خي بلاش هو جملة تيجي بلاش من كمي أنا سي كوزي كون فريندز فتك إذا كل نص يفولت إيزابيك كم عادي خلاص إذا كل تفضل يا أول إذا فتك تفضل كم ساعات الليل خلاص أخ وين هاي مختخد اللي خادي كخدلي دا بلد الأقدم من ده تخيل تزوان ده أفوفي ده مخرج نيرة تاي نعخي تاي كيف كرك نيرة ما دي نعخ تاي لي نعخ زفكد نمن لا خايف كرك هتخدل ويلي غاد تاي صار عمر هاي لخب كركي شيتو أين فلتن مالتي أنا أوه تايدا يعني فلتك كاس خايف فلتن هذا شيء أنا كنت هيديو خديه قال لكم كنت زلخ كويس ونجنزي تهميل كي أنا مخديس كنت زي حسيت كني ندرس لك يا خويني وقرمني بينك كمدينة بصراحة أنا دستنياتات أما تاي تسوق أخذ جيجا ردي تمسخت تناقل أن الله خرسه تاي توج مخدي أوه كيد النمو هذا أنا سين ربي له نقرأك
بهذه بدن بخنا واقع لزلخ نجرني تردي عندها هيمن انتي بدن بخنا واقع لزلخ ونجرتها مسلكي أنا ناوي كده أنا وزيل كوارع أنا وزيل كده أنا غرز قبائنا يا إيدكم مورد الكورديان استفتر يمسك كورديان دو يمن أيتنادني أنا يكون زمان في شيء يقول كنا كي قسمك في شيء تقولين سمعنا ما أنا مخاليس تاي تسقمني زي أسكقل تسقر ليك هتسقم له أنا تخيل برب بزني كاخت خد تخلي شي من تاي كم هم زي برب بزني كاخت خد تخلي خاكوي لك صاير ده كان من ده تاينيني تاي نعنا إلى من دنيني نمن إلى ده سلا تفكر ما بي نمن تايدا سلا تفكرني تايدا أنا حكرها نحك على خيمنا سلت فوتين يا أخو ملكي أنا أخلي يمثل نكو أرحمني كده في بكأنه مترقق عشي كيد مع كيد بقى أنا غادي شيء كني كلي يا كده خدي لك يا هذول أتتدي لي خاصي بس حزبي خاصك تخدي طيب كيد خد أول بقى زيادة يعني مترشة زراعي أول مش لحن لا سو من تاتي ودي أخذلك يا سوري خدلي خني خدلي تكسولي خدلك يا جوشي واه مع باليني كيد كويلك أنا عاليني هنا أيوة ها كيد عاليني خوك بعوي دخلت كيد بعوي ها كيد هنا برانكي مالك برانكي برانكي فريوي برانكي زاهر مرامي مش ذاك اللي هو برانكي نامي كارولوي نهاية تاداني ما خلو برانكي وكاميرا ميتين يهو كاميرا أترجع جايوا ها كيس أنا لتش ياس كان شو لاني هتسمع أنا شو ها عفني أني حقفل عفني برانكي كويلك فريوي برانكي إذا نخاف أنا أركز فويس اللي زلوا ها وا أرى بس ما أنبلي لا أكيد برانكي سلك خايد ولا مسنين أوكي فهمت له بالله مالي هلا ويا برهاني دحان ده برهاني خلينا فوق إيش تاني ردي ده بروجرام مريم عملتها يا ميا مريم عملتها وهي خدني رنا مش واي ترى مش بس الناس حاكمة كذا بعد مرة تعرف برانكيو كاميراني أو ناتك بجزءنا نينا أو هي من تيبي كذا تبلا شيء أنا هي من تيبي نينا عامل يعني هي من تيب تخاطبتي هي من يريون شيء أنا أبي يعني أو إحنا يفرين ياهم على تيب ناي إدايو ياو أنت زبالة بهذا الفترة يزرها ونم تجرو زرها هي خاتعصد ها ما كم برانك تجركا برانك خات جبر أنا معاكي خدزي مسخة خدها أورا بلي هذي أنا كنت صغيرة كذلي أمزح حزر معتات نقرات الصفيفة ما خدي غريننا يا أكسناتك كذا أنا يحوفني
ترى خد أمر كده شيء بايت لمن أنا أخذ لمن إنكم مسني لمن كاكو كم يجي ملما كم يجي ملما أيدي منو يصير منه أواجع عن بامو هاتك فاميلي أمنا فاميلي كمينهم عندكم يتحقق نسخة كمينهم عندكم كمينهم اللي ريوات دياري مسكن تصبغني أنا بتعمي أنا جيت أسرعكم فاميلي كمينهم اللي عندكم أبارات فأني حجزني فاميلي مسيكونوا مزيتون فاميلي أنا يا وري أكيني فاميلي سمعوا برانك تتهالكاس برانكي ورا برانك بخياتي لا برانك تتهالكاس برانكي إذا أنا كنت أبيه لا يا زرايت أفني رأمي تعم استنى الكسيب زرايت أفني رزحفتي يا برانك تتهالكاس جين برانكي يو تشاو فاميلي تصورنا نيو سباتما رأي عارفي نوعهم كاس يبلم لا كده سلازي فاميلي أنا خلاص غدا زي فتقول كده ما غيرت هاي أنا غيره زي غيره قلنا حد شيء غيره شو غيري أنا نشي كواجع فاميلينا ما علي فاميلي استقبلك خواجع أوه بعدك واقع فاميلينا تشاو بتعمي إسفوتيكو سسناي هذا كده بقى نشي بهواجع أنا كواجع بقى رغواجع ربي تسوري وعقب اللي وانشي بهواجع كده بكا